بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وش راكم حباباتي؟ لاباس. اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الكغاتا، يعني ما شاء الله يجي مشمخ ما يجيش ناشف، غير بالبطاطا و la béchamel وشوية نص تاع صدر تاع الدجاج، يديروا احلى كغاتا، احلى وصفه للعشاء. ان شاء الله كامل خياتي تجربوها وتنال اعجابكم. ما نطولش عليكم، نجوزوا مع بعض للطريقة والمقادير مباشرة. واش نحتاجو في هاد الكغاتا؟ اول حاجة عندي بطاطا قطعتها شوية رقيق. دوكا واش ندير؟ نقليها ونوليو نكملوا الكغاتا ديالنا. انا نحب نقليها البطاطا، على كل حال كاين اللي يحب يفورها ولا، بصح هي ما نكذبش عليكم البنه في الكغاتا البطاطا كي تكون مقلية. نروحو نقليوها ونوليو مع بعض. شوية تاع الزيت باش نبداو نطيبو الدرسه اللي تجي داخل الكغاتا ديالنا، الحشو ديالنا. نجيبو حبيبه تاع بصل كبيرة، ندبلوها شوية في الزيت. بسم الله. بعد ما دبلت هذاك البصل نجيب عندي صدر نتاع الدجاج، نصف صدر تاع الدجاج، voilà نديرو يتقلى مع البصل. نزيد نضيف عليه 3 سنيات تاع الثوم، voilà. دوكا واش نزيد نجيب؟ نبدا نديرلو les épices ديالو. عندي شوية ملح، دوكا نجيبو les épices نديروهم. عندي شوية فلفل كحل، عندي راس الحانوت، عندي شوية تاع توابل الدجاج، وعندي شوية زنجبيل. نحرك كامل هذا الخليط. دوكا واش ندير خياتي؟ نجيب نضيف عليهم كاس نتاع الماء ونغلق عليهم ونخليهم يطيبوا غير بالعقل. voilà بسم الله. voilà نغلق عليها ونخليها تطيب. عندي 2 مغارف كبار زبدة margarine، voilà نضيف عليهم 2 مغارف فرينه. بسم الله. نحركو هذيك المارغرين مع الفرينة مليح، نخلو شوية الفرينة تحمر لنا شوية. نضيف عليها نصف لتر تاع حليب. بسم الله. نحركو، نكملو نحركو حتى تعقد لنا هذه la sauce تاع البيشاميل ديالي. بعد ما طابت لي هذيك la sauce béchamel ندير لها شوية تاع فرماج، كمية صغيرة تاع الفرماج، نضيف عليها شوية ملح، نزيد لها شوية فلفل كحل. هاي نحركوها حتى يذوب شوية هذاك الفرماج، واللي عندها حبت تزيد تضيف عليها الفرماج قطع ولا تزيدهم ماشي مشكل. voilà دوكا واش ندير خياتي؟ نحطها بجي ونجيب نمونطي الكغاتا ديالي. نجيبو plat اللي يدخل الفرن، نديرو فيه شوية بيشاميل. بسم الله. فرشو كامل هذيك البيشاميل في ال plat. دوكا نجيبو البطاطا اللي كنا قليناها، نستفوها كامل في ال plat ديالي. بسم الله. هذيك البطاطا بعد ما درتها دوكا واش ندير؟ نحكم هذيك الصدر تاع الدجاج la sauce اللي كنا درناها، نديرها كاع من فوق. voilà فرشها كامل من فوق. دوكا واش نزيد طبقه تاع البطاطا اللي كانت قعدت لي. هذيك نحكم نحط كامل هذيك البطاطا من فوق. بعد ما كملت حطيت هذيك البطاطا ونكمل نفرغ كامل هذيك la béchamel اللي قعدت لي فوق البطاطا، نغطيوها كامل بهذيك la béchamel. Voilà، دوكا واش نديرو خياتي؟ نزيد نجيب شوية تاع fromage râpé نديرو كامل من الفوق. عليك بسم الله. ندخلو خياتي للفرن، يعني كلش راهو طايب، غير يذوب لنا برك هذا الفرماج ونولي لكم ان شاء الله. بسم الله. هاي ليك خياتي الكغاتا اللي حضرتها معاكم، هاي ليك شوف كيفاش يجي، الله يبارك مشمخ. بسم الله. بسم الله. هاي ليك بسم الله. شوفوا خياتي جا بزاف هايل، جا ما شاء الله. ان شاء الله كامل تجربوا خياتي وشوفوا كيفاش جا مشمخ من داخل. هاوليك هاي ليك خياتي جا بزاف مفرمج ما شاء الله، مشمخ من داخل. ان شاء الله كامل تجربوا حباباتي وينال اعجابكم.